الإخوان ضرب دويرة في الطبيعة وجرني الفضول، قلت اش غادي ندير؟ كنت ندير فيها خبير، خبير ديال اش؟ ديال الطبيعة. المهم ما علينا، عجبني هاد الجو هذا. كيف كتشوفوا من موراي واحد شوية الخضورة، هذاك علامة واد ديال الشتاء. المهم هاد الشتاء الاخر اللي صبات في 28 و 27 في هاد الشهر جاني الفضول بزاف، كنت نتبع هاد الواد منين جاي. المهم كيف الاكتشاف ديالي، خديت ال GoPro ديالي بديت كنصور، بديت كنتبع، بانت ليا شوية الخضوره وداك الشيء، قلت مزيان الخضوره يعني غتكون هذه مناطق الشاويه، يعني الشاويه جيت سطات. المهم حاولت نتجول وسط هذاك الخضوره وداك الشيء، عجبني الجو ونتبع هاد الواد منين جاي. كنت هاد الواد نشوف شني المخلفات اللي دار. المهم هذه اثار الفيضان، ولكن ماشي فيضان اللي هو هذا جاي هابط من واحد الطرقان دايزين من تمايا وتجمع هباط لهاد البلاد هادي. المهم باش تعرفوا بان راه هاد الفيضان ماشي فيضان كثير ولا شي حاجة، غير هو المهم هذا هو المنبع ديالو، هذا هو المنبع ديالو. المهم كتشوفوا دابا انا قلت انا نمشي ليه مع المجرى ديالو. المجرى ديالو هو هذا كيف كتشوفوا، مجرى صغير تقريبا واحد 2 متر في العرض، ما مشكلش خطر على شي حاجة، وانما في المتناول. يعني كاين واحد شوية ديال الماء وناض شوية الربيع. المهم هنايا كاين واحد تجر واحد الانتباه ديال تسقي عينيك واحد شوية الخضوره. كيف كتشوفوا دابا حاولت قلت راه نشوف بالساعة من الواد، قلت اجي نشوف واش هاد الشتاء صبات مؤخرا ولا الاثار ديال هذاك الويد هذاك الصغيور، هذاك الواد الصغيور، نشوف واش كاين شي ربيع بغينا نشوفوه، شي ربيع واش نايض، الحيوانات تا هما بحال الغلام بحال البقار، واش غاديين كاين ما ياكلوا ولا ما كاينش. وحنا عثرنا على الربيع، الحمد لله. الكنز كاين، الكنز الرباني ديال الربيع، يعني البهيم من الواحد الشهير 20 يوم بحال هكا تقدر تبدا كاين شوية ما تاكل. المهم الحمد لله، ونتمناو من الشتيوه تزيد وتكثر باش يتزاد الخير ديال الربيع. انا حفرت دابا هنايا كاينه واحد شوية السروديه ولكن خفيفة بزاف. كيف غادي نهز شوية ديال التراب، يعني كاين شوية ديال الغبرة، يعني خاصة شوية المويه. المهم قلت راه نحاول ندير نقلب على، وانا نتصادف مع هاد الربيعات. تبارك الله الربيع كاين بحال هادو، الغلم والبقر الا سرحوا يقدروا يجيبوا الماكلة ديالهم غير واحد 20% ولا 10% في النهار الا كانت البلاد كبيرة ولا شي حاجة. المهم الحمد لله راه كاينين ربيعات ناضوا مع هاد الخيرات ديال الشتا الاخرى. الحمد لله كاين ما يتشاف، كاين بزاف ديال. المهم حتى بنادم الا خرج للطبيعة وجال في الطبيعة غيقدر يبانوا ليه الربيع، يبان ليه شوية ديال الحجار، التراب، الارض سارده شوية. المهم كاين واحد شوية ديال الامان، ونتمناو من الله تكون شي عام زوين وعام في المتناول وكلشي يفرح كلشي ينشط. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، بارطاجيوه.